حنا الحوايج الجداد. كنتسناو الصباح يطلع باش الطفل يلبسنا ويخرج للحومه. الليلة كاملة وهو غير كيشوف فينا وكيضحك. اهلا، انا الصباط الجديد، ليلة ديال العيد. الطفل حطني حدا في الفراش، باغي اول حاجة يشوفها في الصباح، حيت غادي يخرج بيا للحومه كامل. انا المخده، الطفل حط راسو فوقي ولكن مازال فايق. كل شوية كيشوف الصباط ديالو. واضح بلي الحماس ديال العيد ما خلاش ينعس. انا الساعه، مازال ما وصلش وقتي نرن. الحماس ديال العيد سبقني. ولكن الطفل فاق بكري بزاف. العيد جاي، العيد جاي. خلاص نرن دابا. العيد العيد. انا باب الدار، مع 6 ديال الصباح تحليت شويه. بغيت نكون اول واحد نوري الصباط الجديد، والطفل خرج بشوية بشويه، باغي يكون اول واحد يوري الصباط الجديد. انا زنقه الحومه، كل عام في العيد كنشوف نفس الفيلم، اطفال خارجين بكري وكل واحد باغي يوري الصباط الجديد ديالو. قول لي، واش حتى انت درتي هاد الحركه؟ ايوا، قول لي بصراحه. واش حتى انت كنت كتنعس حدا الصباط ديالك ليلة العيد؟ اه، كيبان لي شفت شي boîte متحركة في الحلم. دير like و partage مع ما صحابك. تنساش دير اشتراك للقناة باش يرجعوا هاد الذكريات.